رمان الجوال الله يخبل. شوف لون اخضر اخضر اخضر. اخضر اخضر. اكيد شوفها. اخوي بعد تمر. لكن التمر مو يس، انت سوست من الرمان. لك داخل التمر شوف اصفر يخبل جدول الله. شوف شوف الله. اللهم صل على محمد. ما شاء الله، يعني حتى ما يخلينا ناكل. هسه شوف كل رمان. جحف ابوي جحف. لك غير عصار ابوي راح اسوي بيه. واحد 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 الهاية. اكل ما اكل. واحد بانية. ابويا وحارمنا كله مرقة هوا يسوي لنا. والله. مرقة هوا تسمى حتى زين ما بس ما يجي وناكل. اخوي حتى مضربات. شوف السمون. حتى في المنايم. مسيف السيف الرمان شوف. هاي ايش تسوون؟ اروح اقول لابوكم. لكم مصطفى حسن. وش حيت عيون؟ اسمه دور ولدك اكلوا التمرات والرمانات والله العظيم تعال شوف. اشوف. بسم الله ما شاء الله السمون تمور لك شوف. اخوي بعد الجو والله ما شاء الله. هذا خلال خلال. اصفر. شوف هاي شوف. ايوه ذيك بيها النخله بيها لهدي. يا خط. هاي خلال كله خلال. يعني ما شاء الله. حتى العكاته يخلينا ناكل. جحف. بعدين يخلينا ناكل. راح اسوي يا ابوي. سو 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 اصفر يخبل. لوز لوز. شوف صدق الله. وهذا خبل. بسم الله بسم الله. عافية. موس اكل اكل قبل ما يزينه. لا تمرات لا لا تمرات اكلوهن، اكلوا التمرات والرمان. شوف لهم وقعينه سنتين اتانيها لما تكبر وتقوم الذئب، تقوم الذئب تمر هسه يجون ياكلونهن. لا خلنا اقوم اروح لهم. هسه انت تمر هاي حر. هاي ايش تسوون؟ يا والله ما ماكل بس فرد واحدة صفراء واحدة. اي والله. والله ما ماكلين. التمرات ليش تجون عليهن؟ ما ماكلين والله. اجينا شهرين شهرين انا اربي بيها. بس راح اقول لك كلمة والله نفسي دنيا. نفسك دنت ابني؟ اي والله. والرمانات هم قلنا نفس دنت. انا الرمان ما ماكل. والله ما ماكلين. هاي ثانيها. والله ما ماكلين. هاي من كنت هالقدوت الرمانه كانت هيك هالكبرها. سني يعني انا ما حد مادده يطلعن يخيسن ابوي ما يخلينا نمددينا عليهن. هسه بعدهن دحق شلونها تجي تلحس بيها. دي والله ما ماكلين. هي رمانه ترد الروح. ابني ترد الروح وما تجي تاكلها. يا بي تعال اسولف لكم لما ابوي ايش كان يسوي لي. تعال يا ليش ولدي ليش؟ تمرات ليش ابني تروح عليهن؟ يا والله ما ادري يعني انا اسف. ابني تتذكر يعني قبل لا تجي تصل لي انت وهذا اخوك. يا بي ابوي تدري كان يسوي لنا؟ شو يسوي؟ يشوف واحد يروح التمرات شهرين شهرين انا احوم عليهن وابوي يلزمني وكان يحبسني يقول لي ابني اتعلم هاي خليهن بس للخطار. يعني يذبلن ولا حد يمد ايده عليهن يذبلن. يا بي الرمان يخيس الذبان يقوم يطلع منه. ايه الذبان يقوم يطلع من الرمانات. يقوم يطلع الذبان. اصبر ابني اصبر. بس خليك ابني يا بي احنا قعدنا من الفزة حتى نشوف ناكل شوية تمرات. انت جيت شفتنا. والله الشمس حارة يا ابني، شو عندكم امتحان باكر؟ يا بي والله اليوم عندنا امتحان. قوم اقرا واذا نجحتوا كل من يجيب لي 90 اعطيه ربع يجيب قطعة بيبسي. اي يا بي والله ما صار يزيد 90. عيوني هلا يا ابي هلا موفقين. اشكرك يا اشكرك. عيني. ها يا ابي شلون ابنك البطل؟ زبد 90. والله يا ابي. يا ابوي حاك. شكرا يا ابي. روح جيب قطعة بيبسي. بس انا اقول لك شغله، اتمنى سخيتر ما يزيد 90 حتى القطية بس لي. بابا اخذ 90. اخذ قلاص والحق اخوك لا راح يشتري قطعة بيبسي اركض. سوون بسي. ها؟ سيني كولا. اي والله يا يابي. واخوك اعطيته من شوية؟ كلها صفت صرم. قلت له اخذ قلاص والحق اخوك ليش ابني ليش؟ يا ابي. ليش ما انطقت؟ تعال قال هني خلي افهمك. من رحت عليه لقيته بقت شعبية ونص خلصها كلها. يا ابي من القهر حتى القطيره تاكلها. ابني ليش شنو رجل اهلي؟ يا ابي ادري بس صار له 6 سنين ما ضاق البيبسي. شو يصير بي؟ يلا قول لي. اي والله يا ابني والله. شوف يا بنت هنا قصر. اي والله وهذا خطيه اخوك هسه راح يصير له 6 7 اشهر ما ضايق البيبسي قطرة. يابا لقيت لك حل. تريد المساواة؟ اعطيه رمانه. لا ما اطير ماله خطيه، هسه جاني يبكي، شايف الخيس رايد يشرب عباله بيبسي من قد ما ناس شكله. يابا ما تصير لحد هذا رمانه كيسي مقهور عليه. اي مو ما عندي فلوس يابا، كلهم ضامينهم، خلاص نطلع من عندهم. يابا يعني استون احنا كنا تمراتين، انت ضجت علينا قلت تصيح. اي ابني، تدري هاي التمرتين شنو؟ شنو يابا؟ هاي يعني ما عطتهن من قلبي، راح سنتين من عمري هذول التمرتين. أيوه، شنو؟ الرمانات اذا تاكلونهن يابا. تدري شو يصير بي؟ يقع شعر راسي. يابا. وهذا خطيه اخوك ليش ما مطي قطة بيبسي؟ خل اسولف لكم. سالفنا يابا. الطماطه اللي نجيبها شهرين ليش ما تظل؟ قبل كانت عندنا 5 اشهر تظل، وبعد هيك نحطهن بالثلاجه، بس نفتح الثلاجة نروح عليهن. ادري كنا يابا. أكلنا. هذه هي طماطة قابل بس شو نسوي لها؟ هي طماطة يعني انك كيلوين. كيلوين ابني. وين كيلوين. نحصل يلا وحده يا يابا؟ كيلوين يظل عندنا 5 اشهر، 6 اشهر. البيتنجان، بيتنجان اصلا ما هيك بس نشوفها نذبها بالدهن ونطلعها. او اروح اخذ رمانه. بس الدهن مالها ناكل ابني. اخذ رمانه. شنو؟ رمانه. ابني ما تاخذ رمانه، اقول لك والله ابني هسه روح اقرا، بس دير بالك تروح هيك على التمرات، تتذكر اخوك الصغير؟ اي والله يابا. وهذا المسدس قتلته بس مد ايده على التمرات. الله شاهد، الله شاهد علي، اذا القاك يم التمرات والله قبل مكانك مسدس. يلا اي قوم. يابا، في امان الله. عين الله وياك. اكلها ما اكلها، شو اسوي انا؟ والله اسوي فتني خاف. شخيت تذب التمر، شخيت تذب التمر هاي، شخيت تذب التمر هاي. ما ادري كافي هنايا.